سلام غزلان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معنا. المهم حاولوا تشاركوا معنا la vidéo من الاول حتى الاخر. المهم اليوم ان شاء الله باذن الله المهم غاديين واحد العراضه، نقولوا افتتاح، نقولوا المهم شي حاجة بحال هكا، داكشي خفيف ظريف. المهم الصالون اللي غادي نبدا به ان شاء الله. قالت لي والو اليوم خصك تحضري معايا اليوم urgent. ايوا اليوم مشينا urgent urgent، خصنا نحضروا لهذا الافتتاح وهذا الشيء اللي كاين. المهم تبعوا معنا la vidéo من الاول حتى الاخر باش ان شاء الله. ايوا ها نتوما كما كتشوفوا هذه هي الدخلة ديالنا، شربنا شوية الحليب، التميرات. المهم راكم عارفين الدخلة كي كتكون ضروري من التمر والحليب، تقاليد مغربية بطبيعة الحال كنفتخروا بها. ايوا هادشي اللي كاين. ودابا شوية ان شاء الله غيجيو صحاب، راكم عارفين اللي كيذكروا الله وهادي. المهم غير البركة وصافي، هادشي اللي كاين. الى جا سيدنا محمد هنا خوتي راه النشاط انا وبنتي ومضاربه انا وياها. قالت والو ما تبينينيش اختي، ما تبينينيش. ايوا انا درت جميع المحاولات غير باش ما نبيناش. ايوا قالت لك اختي انا ما باغاش نبان اليوم معاك في الفيديو. قلت لها صافي، خليتها على خاطرها. المهم بقينا ناشطين، شوية ضاحكين، شوية زغاريت، شوية الصلاة والسلام على النبي. المهم دوزنا واحد نص نهار غزال ما شاء الله. المهم بدلنا شوية الجو صراحة الله، ديك القنطه ديال الدار هذا ما كان. ايوا نتمنى من عند الله يعجبكم الفيديو. يا الياقوتة يا الغمرة أصلي وعندي قوتة، لا بسمة يا الياقوتة يا القمرة علي سهري معانا، لا حنان يا المرجانة يا القمرة لا حنان يا المرجانة، لا حنان يا المرجانة، لا حنان يا المرجانة، سيدنا محمد الله مع الجلالي. زيدوا دخلوا مرحبا بكم. بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. قبلوا علينا وسمحوا لنا، درنا البركة فيهم. الله يستر الامور ديالكم. تبارك الله. امين. الله يحفظك. امين.